اوكي، السلام عليكم. اليوم غادي ندير واحد الفيديو جديد وخفيف وظريف بمناسبة انا البيسي نتاعي ما بقاش يخدم وحدايا وقدام بزاف من 2010. ها هو ماكبوك 2010 موديل ما بقاش يخدم مزيان، خدام ماشي ما خدامش ولكن ثقيل بزاف، كيتبلوكا خطره. وواخا هكاك شريت واحد الكمبيوتر اخر اللي صراحة ماشي بحال الماكبوك. كمبيوتر زين قوي ولكن ماشي بحال الماكبوك. غادي نوريه لكم دركا. هذا ماشي ماكبوك، هذا ويندوز اللي بصراحة حتى هو زين. ها هو زوين، باتري بدا يموتلو راكو سميتو. السلام عليكم، راني وليت وجبنا الوحش ماك برو 2020 اخر موديل. غادي نديرو درك انباكسين ونشوفو شنو كاين او شنو يجي مع الحاسوب ديالنا. ماك بوك برو 2020 اخر موديل. غادي نديرو انباكسين ونشوفو كيف غيكون داير. بسم الله على بركة الله. اول حاجه غادي نشوفو شنو مكتوب هنايا في الخلف ونشوفو الصوره. وكاينه هذه اللي جديده باش نفتحوها. ماك بوك هذا 13 انش ماك بوك برو. ها هو كيما تشوفوا في الباكسه، ها هو الماك برو تاعنا. غادي نشوفو في الخلف وشنو مكتوب. 8 في لا ميموري وعندنا 256 جيجا. ها السيريال نمبر نتاعو، المعلومات كيما العادة، وهنايا معلومات كذلك على السكرين، لاطاي ديالو على السكرين، الواي فاي، بلوتوث، فيس تايم، كاميرا وداك الشي. صندوقة خفيفة ماشي ثقيلة، ها هي. وكاينه هاد اللعيبة اللي راح نشوفوها هنا، هيا نوريها لكم. بسم الله. كاينه هادي نفتحوها من هنا. يلا الخوت بسم الله نفتحو على بركة الله. ها هو يا بسم الله. لابواط ها هي عطونا بيسي. ها هو صغير الحجم وخفيف ومغطي. بسم الله. فتحوه ولا لا؟ اوكي. احنا فتحناه. بلاستيكا دايره بحال داكشي عندهم مخدوم. ها هو سمعتو. بسم الله. نحيدو له هاد النقطة. انجليش نو افغانستان. نو ماشي الانجليش افغانستان. يونايتد ستيتس غادي تكون اسفل. هي يونايتد ستيتس. باك. اوكي كونتينيو. اوكي هادو نوت ناو من بعد نديروهم الدورة ما كيبانش مزيان. اوكي اختارينا اللغة، غادي نرجعو. اختارينا اللغة نتاع امريكا يونايتد ستيتس، يعني انجليزية نتاع يونايتد ستيتس. نوت ناو. غادي نشوفو الواي فاي. غادي نديرو شنو غادي نديرو مانيش عارف مودو باس. اوكي راني عاقل عليه يمكن. ومن بعد غادي يطلب لنا الا كان عندنا شي ماك اخر او بي سي ويندوز
باش نحولو المعلومات البيسي نتاعنا الجديد. ما غاديش نحولو داكشي، غادي نديرو نوت ناو. من بعد نحطو الابل اي دي ديالنا، نحطو جانا واحد النيميرو غادي ندخلوه بوم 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 7 1. اوكي حنا دخلنا النيميرو، جانا عند التليفون هنايا. اوكي غادي تخرجنا هاد العريضة الوثيقة agree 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 agree. قربنا نكملو. بالمناسبة ها هو الشارج تاعو. غاجينا هاد البياسة هنا، هادي وهاد البياسة هاكا غادي نديرو ندخلوها سهلة. كنسلايديو سلايديو هادي هنايا، ها هو. وندخلو اليو اس بي هنا، ماشي هذا دونك غادي يكون هذا. اوكي وهذا يدخل هنا في البيسي، يدخل هنا في البيسي. هنا غادي نشريو واحد اليو اس بي غادي يركب هنايا، وفيه ميموري كارد وجوج تاع اليو اس بي اخرين الا بغينا نخدمو شي حوايج اخرين، شي اجهزه اخرى. ما عندناش تقريبا هادشي اللي كاين. ومرحبا بكم، وها هو الكمبيوتر جاهز للاستعمال. صافي نوضنا هادشي نتاع سيري باش تريقل الصوت نتاعك وتعقل عليه. واحد حاجه اخرى نسينا، هنا في الكمبيوتر كاين هذه التاتش سكرين، ها هي هنا. هادشي داروها جديده على ما اظن. الحجم زوين وخفيف، الواحد من يسافر يهز معاه ما يشكلش واحد العبء. ها هو وكملنا لي سيتاب نتاع الماك. التاتش اي دي من بعد نديروها سيتاب من بعد. اوكي شوفوا هنايا هاد الديكور زوين. واو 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 هادشي مش هذا الخوت. نحيدوها هاك نون سيري، تخدم سيري. الصوت حيدناه هنايا، نرجعو الصوت نقصو نجهدو. غير تاتش سكرين هذا يستاهل الثمن ديالو. يلا خوت، نتمنى يكون الفيديو عجبكم، وهادشي اللي كاين، ومع السلامة في فيديو اخر ان شاء الله.